are getting brighter. And if they're good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try it, come and tell me what you're waiting for. Move and keep them going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory. Cause now I'm living good, no I'm not living like I used to be. Now talk about things, talk about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat. Play my guitar, I won't stop on my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out, hey. Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm praying my soul and now you got me singing, oh, hey, oh, I feel fine. السلام عليكم ورحمة بكم الناس الكل. اليوم le 3 août 2018 حبيت نعمل لكم une petite vidéo هدية pour mettre les points sur les nouveautés في السيستème de sélection de ressortissants étrangers نتاع الكيبيك اللي هو البروغرام travailleurs qualifiés اللي يشهد في مرحلة انتقالية كبيرة ان بولفيرسمون راديكال يتبدل السيستم قاعد يتغير بصفة جوهرية من système qui prend les dossiers selon le principe first in first out معناها premier arrivé premier servi le système sélectif basé sur la déclaration d'intérêt اللي هي تخول للكيبيك باش يختار les meilleurs profils حسب البزوان نتاعو حسب الاستراتيجي نتاعو دو سيليكسيون حسب المارشي دومبلوا وفي نفس الوقت باش يكون هذايا لي روتومبي نتاعو على لي كانديدا كبير برشا باهي على خاطر هما لي تريتمون دو لو دوسي باش يكونوا اسرع وبطريقه كيفاش نقولوا اوبجيكتيف الاحسن هو اللي باش تختاروه ويوصل الكيبيك اسرع باش يبدا حياته باش يبدا ديمارش خير ما لاتونت الكبيره اللي تعرفها البروسيدور نتاع الكيبيك 4 5 6 سنين اللي ما كانتش في مصلحه لا العباد اللي مقدمين دوموند مترشحين لا لمصلحه الحكومه الكيبيكيه. في المرحله هذه شنو لاحظوا هبط دو كري معناها شنو اسمه هو الريغلومون هبط سامحوني في الواحد الريغلومون هبط نظم الحكايه نتاع نوفو سيستيم هذا ديكلاراسيون دانتيغي هبطوا لو 2 اوت البارح هبطوا لي دو اريتي مينيستيريال اللي نظموا فيه الغري دو بوينتاج والدومين دو فورماسيون دو تيل سورت وعطاونا ديسكريبتيف كومون لو سيستيم va être géré comment elle va sélectionner les profils بل كان تم عطيان واخذان وتطورات وغاقوشمون مع السيستم اونتري اكسبريس فيدرال هذاك هو شجره قريب برشا من الاونتري اكسبريس فيدرال اللي عنده فكره على السيليكسيون كيفاش تجري منه نجمو نقولوا اللي شبه له 80 70% باش ما نقولوش نقربوش برشا الحاجه اللي ناقصه فيه توا لنا اون امبيغويتي au niveau de la deuxième partie de sélection plutôt la première phase de sélection اللي هي في وسط الباسان دو كانديداتور اللي باش تجرى في لونتري اكسبريس اللي يعرف لونتري اكسبريس الباسان يعطي دي بوين للكريتير دو سيليكسيون ومن بعد يعطي دي بوين في الباسان اكسبريس اللي هو سيستم جلوبال دو كلاسمون الكيبيك مازال ما هبطش خلاو الفاكتور دو سيليكسيون على غيز دو مينيستر معناها هو عنده الاختيار على حسب دي فاكتور سوسيو ايكونوميك صحيح اما ثم دي فاكتور معناها نقولوا دو ترانسفيرابيليتي دو كومبيتونس اللي هو ان ريكوبمون دو بليزيور كريتير على ميم فوا اللي نجموا نلاحظوا فيه اللي هو الفرونسي الباز نتاعو هو الفرونسي مما يعني ان لي بروفيل اللي باش يكون عندهم ميتريز دو فرونسي مينيموم niveau intermédiaire avancé اللي هو البي 2 في التيست ديفالواسيون دو فرونسي تيف ولا تي سي اف ولا دلف ولا دالف هذوك باش يكونوا بريوريزي على الاخرين باش يكون عندهم افونتاج كونكورونسيال ابار لي دومين دو فورماسيون اللي الليسته تحينت البارح وتغيرت اللي هنا دي معناها دي بون نوفيل بور سيغتان اللي هنا دي موفيز بور دوطخ هذه هي ليميغراسيون هذا هو المتعارف عليه واللي ما شدتش على القاعدة معناها الكيبيك بالرغم اللي القاعدة عندها ان ركور ادمنستراتيف توا شاكين بها
من ناحيه الريترو اكتيفيتي نتاع اللي قوانين تهبطهم وترجعهم على الدوسي ديجا عندها ريكور توا في المحكمه معناها ثم يحكموا فيها مع عودة نفس الغلطة. قالت لك مصلحة الكيبيك هي الأولى معناها لي ريسورتيسون اللي باش نختاروهم يرجع عليهم القانون اللي يهبط لو اوت معناها لي ليز دي دومين اللي عنده الدومين نتاعو طاح il risque نسطر تحتها il risque de perdre des points ou ce qui pourra être néfaste على الدوسي كامل يهزوا le refus. On a une question qui se pose est-ce qu'ils vont معناها هذه مازالت الريبونس ما نجمش نقول هكا ولا هكا معناها on attend la confirmation base l'une des questions qui se sont posées dans ce sens. العباد اللي جاتهم الليست دي دوكيومون بيرسوناليزي نورمالمون جرالهم الكالكول دو سكور وعلى الاساس هذاك ils étaient admissibles ils ont dépassé les seuils éliminatoires d'acceptation وفي المنطلق هذاك خذاو الليست دي دوكيومون بيرسوناليزي اسكو باش يعاودوا يعملوا لهم كالكول دو سكور سولون لا باز الجديده الجري هذيك ما تبدلتش اوكي مي لا ليست دي دومين دو فورماسيون تبدلت ثم دي دومين طاحوا نقصوا في السكور ثم دي دومين من 12 هبطوا لل 9 وثم من 9 هبطوا لل 6 وثم من 9 هبطوا لل 0 ثم من 6 هبطوا لل 0 هذوك ينجموا ياثروا على الدوسيات. على هذاك نستناو في ريبونس ان شاء الله تكون في مصلحه الجميع ان شاء الله. انا شخصيا نتمنى اليوم ما يمسوش العباد اللي دخلت وعملوا لهم ايفالواسيون بريليمينير وعطاهم لي ليست دو دوكيومون بيرسوناليزي ان شاء الله ما يمسوهمش بالقانون الرجعي هذا بالرغم اللي هو فيه جدل كبير وثم قضيه كامله محطوطه ضد المينستير دي ميغراسيون ينظر فيها القضاء الكيبيكي الوان لا ديليبري يمكن يخلصوهم في لي فري غوفرنمونتو اما ما عشناش احنا بالفري غوفرنمونتو خلي الدوسيات تاخذ مجراها العادي انسان مقبول يكمل التريتمون حسب لي كريتير نهار اللي صاب فيهم وهذايا مازالت لي زانفورماسيون مازالت شحيحه في هذا المنطلق. باهي ما نطولوش عليكم نحاول اليوم نفسر لكم شنو هو السيستم هذا جديد ديكلاراسيون دانتيغي ثم برشا لخط وكل واحد يضرب على راسه ويحط ثم قوانين هابطوا دوكري صحيح الميدي الكومونيكاسيون نتاعها اللي ان بو معناها نقولوا هي شحيحه ما تعطيش لانفورماسيون بالمسبق وتعطيك وقت ديريكت تهبط لك لوا وتقول لك ابليكابل مودوي كم تخلي العباد تجتهد من اجتهد واصاب ولو اجران ومن لم يصب فلو اجر واحد العباد الكل تولي تفتي وتفسر الكل. نحاولوا نبسطوها الحكايه الكل نعطيكم شنو هو بالمقتضب شنو هو الحكايه شنو هو البروغرام هذا دو ديكلاراسيون دانتيغي والله يوفق الجميع باغ لا سويت. دونك كما قلنا الكيبيك خذت على عاتقها باش تلصق في السيستم اكسبريس فيدرال خاطر اثبت النجاعه نتاعو على السنوات القديمه من 2015 بداو سيليكسيون اختاروا قرابه 80,000 من البوسان انتري اكسبريس افيك فلويديتي معناها بسهوله 6 شهور الناس كلها طلعت لكندا. الكيبيك عملت مشكله مع مون بروجي كيبيك بدلت السيستم ولات بلو سيليكتيف باش بور ريبوندر ا سي بيزوان. شنو يجرى قبل كانت الانسان اللي يوصل الكريتير دو سيليكسيون اللي هما 50 43 في السوي دومبلوابيليتي و 50 في السوي دو باساج ولا 52 بالنسبه للكوبل و 59 في السوي دو باساج للكوبل. اللي يوصل السوي هذاك اوتوماتيكمون يتعدى عنده معناها بوسيبيليتي دو ديبوزي اون دوموند سو فورم بابيي يصبها الميدي ويستنى الدور نتاعو يتريتيو لو دوسي يعطيوك سيرتيفيكات سيليكسيون دو كيبيك من بعد يتعدى المرحله الفيدرال باش يعطيوه الريزيدونس بيرمانونت. شنو قال لك تاخير برشا في الدوسيات ايزون اوبتي بور مودرنيزي لو سيستيم وسهلوا فيه ردوا الفورمولير الاولاني اللي هو الفورمولير 1520 اللي كان يتكتب باليد ردوه سو فورم نيميريك في دون ان بورتاي سماوه مون بروجي كيبيك. معناها المطلب الاولي كان يتحط اون ليني تقدم الدوموند تخلص اون ليني اسهل سهل الامور خاطر لوتيليزاسيون دي كارت دو كريدي بلو فاسيل بلو فيابل ياكسبتيو لي دوموند. مي المشكله هنا اللي هما ils n'ont pas prévu un nombre نتاع لي مانيبيولاتور نتاع السيستم دو تيل سورت جات لهم مشاكل في السيستم هذا وبوغ وقفوا السيستم وعملوا ديكالاج وقفوا السيسيون سورتو في 2016 هذا في en 2016 عملوا روبور قبلوا 10000 دوموند دون دو سيسيون واحده جات لو 13 جوان 2016 والاخرى في لو 16 اوت 2016 دو سيسيون كل واحده فيها 5000 قبلوا فيها 10000 دوموند اون ليني. سو هذوما العباد الكل الاغلبيه المطلقه نتاعهم جالهم الكالكول دو سكور préliminaire وبعثوا لهم لي ليست بيرسوناليزي. Maintenant ils sont
en train de finaliser ce dossier باش يعطيهم soit CSQ soit les refus soit les rejets soit des معناها traitement ordinaire. الجو جاو قالوا لا ماشي يساعدنا السيستم هذا خاطر يعمل لنا في كوميول دو دوسي ما غيرنا شيء معناها ما ثماش فرق كبير فعود ورقه باش تبعثها بالبوسطه باش تولي تبعثها اون لين ومن بعد باش تطلب اوراق هي بيد سي لا ميم بروبليم. قال لك نو ماشي يساعدنا الحكايه هذه نحبوا نجيبوا لي كونديدا اللي يستحقهم المارشي خاطر كونديدا توا مستحق المارشي ما يوصل لي كان بعد 3 4 سنين المارشي تبدل والكونديدا يمكن يبدل الوجهه نتاعو مشى لبلاد اخرى معناها الدوسي قعد 4 سنين في الارشيف الجينير ديكو وفي الاخر الكونديدا ما يجيش ولا ما حاجتيش به ولا المارشي ترسله هو في شوماج وقاعد وما يساعدش. قال لك شنو نعملوا؟ قال لك احنا نحلوا ليميغراسيون كامله نحلوا الباسان العباد الكل عندها الحق ديبوزي دي دوموند واحنا نختاروا اللي حشنا به باش نعيطوا به. هنا il y en a deux volets في الريغلومون جديد شنو قال لك ils seront évalués selon deux critères. الكريتير الاولاني العباد اللي عندهم اكسبيريونس في الكيبيك سواء قرايه ولا اكسبيريونس دو ترافاي هذوك ils seront évalués معناها avec priorité علاش على خاطر ديجا عندهم une expérience québécoise ils ont pu معناها plus ou moins intégrer le marché ou le contexte québécois. وثم البارتي الاخرى هما les ressortissants étrangers اللي يسكنوا برا اللي يخدموا برا dans les pays émettrices des candidats كيما في المغرب ولا في الافريق n'importe où. دونك هذا شنو باش يجرى؟ العباد الكل باش يتحل لهم السيستم سموه اغيما مازال ما عطاوش الدات ني لو ليان باش ندخلوا له. لاغيما هذا c'est un bassin de candidature. Il va معناها دوموندي دي زانفورماسيون سوسيو ايكونوميك على الكانديدا باش تحط اسمك واللقب ولي زانفورماسيون. ها باش نعمل لكم ان بارطاج ديكرون باش نوريكم غروسو مودو كيفاش يجرى السيستم كيفاش باش تجرى السيليكسيون. السيستم هذا كما تشوفوا هنايا السيستم هذا هو يبدا الكانديدا il exprime l'intérêt نتاعهم يعمل une déclaration d'intérêt يبرهن اللي هو يحب يستقر في الكيبيك. هذا يجرى sur une plateforme سموها الأغيما تحط les informations personnelles نتاعك و كيفاش نقولوا juste je me suis trompé في ال سامحوني juste un instant je vais me basculer le tableau جديد. هذا un tableau un ancien tableau اللي هو Unipla. juste un instant سامحوني. باهي نكملوا en attendant نحل لكم الفيشي. الكانديدا qui exprime leurs besoins معناها باش يمشيو leur intérêt plutôt باش يمشيو للكيبيك ما عليهم كان يدخلوا البورتاي هذيا. البورتاي اغيما فيها باش يحطوا لي رونسينمون بيرسونيل نتاعهم يحطوا الكوردوني سيتوياسيون فاميليال نتاعهم معناها معرسين عندهم صغار dans ce sens. الستاتيو نتاعهم في الكيبيك كان عندهم هما كيفاش يقولوا كانوا ترافايور تمبورير ولا اتيديون يحطوا البروفيل نتاعهم يحطوا سكولاريتي نتاعهم نيفو نتاعهم. نورمالمون هنا باش يطلب عليكم عملت شي ايفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم نورمالمون باش تكون لكم هذيك احسن معناها تكون تسهل السيليكسيون معناها اللي كونتيفيابل بار لو سيستيم باش تزيد في نفس الاتجاه باش كيفاش يقولوا هما باش تزيد الباركور بروفيسيونيل نتاعك تحل معناها تقول شنو خدمت شنو الاكسبيريونس اللي عندك. جوست ان انستون سيل فو بلي جوست نحل لكم التابلو هذا الشيما ريكابيتولاتيف اكسبليكاتيف للديمارش
باش تتبعوا معايا تكونوا فاهمين البروسيسوس كيفاش باش يجي من الاول للاخر. اوكي هذا هو الشيما جديد. دونك هنا الكانديدا كي فون اكسبريمي لور انتيري ايميغري الكيبيك باش يحطوا لي زونسينيمون بيرسونيل نتاعهم، لي كوردوني، سيتواسيون فاميليال، ستاتut de Québec, scolarité, الباركور بروفيسيونيل. كان عنده اوفر دومبلوا فاليدي بار المينيستير، معناها عنده العرف نتاعو لقى ايتود امباكت سو مارشي ترافاي بوزيتيف، كان عنده الكونيسونس نتاع الفرونسي نتاع لونجلي، دي انفورماسيون كومبليمونتير نورمالمون لي بالليتابليسمون ولا الريجيون ديتابليسمون. يحكي لكم هذا الكل يتصب اون ليني في بلاتفورم اسمها اريما، مازالوا ما عطاوناش اللين نتاعها، ما عطاوناش المانيوال دو بروسيدور نتاعها، انا نستناو فيه. ils vont pas tarder ou ils ont fixé ils vont fixer la date d'ouverture de cette plateforme باش يخول لكم تصب. دونك اسي صبيناهم في الباسان. الباسان هذايا البروفيل نتاعك تنجم تدخلوا في كل وقت وتحينوا في اي وقت durant 12 mois. معناها البروفيل نتاعك il peut rester 12 mois. ça n'empêche اللي انت تنجم في جمعه ولا لا بروميير اكستراكسيون ينجم يعيط لك المينيستر، معناها يبعث لك انفيتاسيون سي بون اختاروه. اما البروفيل نتاعك بلافون نتاعو ينجم يقعد عام كامل، بعد عام il sera annulé automatiquement. تنجم تعاود ديبو تعمل واحده اخرى، سي غراتوي، سي معناها accessible à tout moment. تنجم تغير جدد، تعمل اكتواليزاسيون دي دوني، حسنت في البرفورمانس نتاعك، زدت اكسبيريونس، عرست، تعمل تحيين للمعلومات الشخصيه نتاعك. هذاك اللي يخول لك الكلاسمون في وسط الباسان يطلع ويهبط سولون الكريتير. هنا الحاجه اللي احنا معناها كيفيل اونتر نو دوا هي كومون لو مينيستر با سيليكسيوني البروفيل. كما قلنا عطينا المعلومات هذوما، هو باش يجرى عنده دي فاكتور دو سيليكسيون اللي هو ريكوبمون، وعندك دي فاكتور سوسيو ايكونوميك، وعندك دي فاكتور استراتيجيك، ودي ديسيزيون عند المينيستر. هذوما مازالوا ما حطوهمش على خاطر نورمالمون كان نزيو نعملوا رابروشمون مع السيستم فيدرال باش نلقاو اللي احنا السيستم فيدرال يعطيك غري كامله حاضره كما هذه للسي جي. مثلا نقولوا احنا لاج مثلا يعطيك بلافون 110 وانت والكريتير نتاعك، مثلا اللي عمره حتىكش 35 يعطيهم 110 نقطه. سكولاريتي مثلا 150 الدكتوراه، معناها السيد هذا 135 معناها عنده ميتريز. فهمت؟ لي لونغ هذوما يعطيوك دي فاكتور على الكابيتال اومان. ومن بعد عندك لي كومبيتونس والترانسفير اللي هو الريكوبمون اونتر باغ اكزومبل ايسي سكولاريتي معناها نيفو الدبلوم نتاعك مع اللونغ يعطيك بوانات، ليكسبيريونس في الخارج ولا في كندا مع اللونغ يعطيك بوانات. هذوما الكل بوانات محسوبين في الاس جي. اما في الكيبيك مازال ما واضح شيء، الكريتيرات هذوما مازال ما عطاو فيهم حتى انونس، الكل عند المينيستر هو اللي باش يقرر، معناها عنده البوفوار ابسولو في السيليكسيون دي كانديدا. جوسكا دات معناها ما عندنا حتى انفورماسيون، نستناو تفسير ولا توضيحات دون سو سونس كيما نجمو نخليوها ا لور ديسكريسيون. معناها انت مع اللي كان تصب الدوموند كي تجيك لانفيتاسيون وقتها اون ديكلونش لو بروسيسوس نتاع لا دوموند. اوكي في كا او اللي انت ما عيطلكش ما جاتكش انفيتاسيون، البروفيل نتاعك باش يقعد عام كامل في الباسان، بعد يتفسخ تنجم تعاود. في كا او اللي الوزير قبلك معناها عجبك البروفيل حسب الدومين دو فورماسيون نتاعك ولا سكولاريتي ولا الكريتير اللي هو اختارك عجبته، بعث لك لانفيتاسيون. هنا يبعث لك لانفيتاسيون ويبعث لك معاها دي كود للكود داكسي للبلاتفورم المون بروجي كيبيك اللي موجود توا. اما هي توا تنجم تعمل كرياسيون دو بروفيل كان كي تجيك لانفيتاسيون وقتها تنجم تعمل اسافوار باش يخليو البلوكاج هذاك ولا باش يحلوه. نستناو في دون سو سونس شنو باش يعمل الوزير. اون اتوندون باش يبعث لك انفيتاسيون باش يعطيك معاها لي زانفورماسيون كونفيدونسيال، انا لوغين مود باس ولا يعطيك دو كود داكسي، يخول لك تعمل كرياسيون دان بروفيل على المون بروجي كيبيك.
البروفيل نتاعك اللي كان معمر في لاغيما il va être recopié régénéré automatiquement في الفورمulaire de demande de CSQ اللي في mon projet Québec باش يقعدوا ناقصين دي انفورماسيون تكملهم انت على البروجي وتعمل السوميسيون، تعمل سوميتر لا دوموند معناها ويعطيك 90 يوم باش تعمل الحكايه هذه الكل، وبعد السوميسيون تخلص لي فري غوفرنمونتو تاع كيبيك اللي هما 785 و 168 بور شاك بيرسون اشارج، تخلصهم وتقعد تستنى البروفيل نتاعك باش يولي يتبدل اون اتون دو تريتمون، وتقعد تستنى وقتاش الوزاره باش تبدا لك التريتمون تاعها. نورمالمون توا باش تكون الدات اطول شويه خاطر عندهم ان انفونتير في المون بروجي كيبيك القديم يكملوا فيه، مي باغ لا سويت باش تولي حكايه سيكليك رابيد. نورمالمون ما تستناش برشا يبداو لك التريتمون اوتوماتيكمون، كي يعملوا لك التريتمون يبدا لك التريتمون باش تجيك الليست دي دوكيومون بيرسوناليزي باش يطلبوا منك الوراق. هونيا كي باش يطلبوا منك الوراق باش يعطيوك 90 يوم باش تبعث لهم الدوسي بابي سولون لو فورما اكزيجي باش يعملوا لك الكالكول دو سكور. توا في المون بروجي كيبيك حسب ما لاحظنا اللي الكالكول دو سكور يجرى في ليتاب بريليمينير قبل ما يبعثوا لك الليست، اما في السيستم الجديد باش ترجع كيما كانت قبل، معناها يطلبوا الوراق ومن بعد يعملوا الكالكول دو سكور سور لا باز دو دوكيومون غوسو. هنا يكملوا لك التريتمون نتاعك سوا باش يعطيوك السي اس كيو نتاعك كانت عديت لي سوي دومبلوابيليتي 42 sur 42 ولا 52 الكوبل، ومن بعد السوي دو باساج 50 و 59، ولا باش يجيلك ريفيو كي ما تجيبش السكور، ولا يجيك ان روجي على خاطر ما الوراق اللي جبتهم ان سون با دون لو فورما اكزيجي. هذا هو كيفاش البروسيسوس. بعد السي اس كيو ليتاب فيدرال اون اوتر فاز باش تعمل دوموند نتاعك او نيفو دو اي ار سي سي اللي باش تعطيك الريزيدونس بيرمانونت. التريتمون باش يكون ان بو معناها باش يبدا طويل شويه من الاول، اما من بعد باش يولي سو سون انجاجي ا تريتي لي دوسي في 6 اشهر، معناها تولي كيما لونتري اكسبريس فيدرال بالنسبه لكيبيك. اما تقعد الفاز فيدرال اللي الوقت توا كان 17 توا ولا اونتر 15 et 17 وان شاء الله باش يمشي ويزيد يهبط، معناها il faut prévoir entre 12 ل 18 شهر pour finaliser tout le processus بالنسبه لكيبيك. هذا هو بالنسبه للسيستم الجديد. دونك باش تجرى باش يصبوا العباد الكل في الباسان، الباسان هو باش يعمل التري والمينيستر هو اللي باش يختار، ما نعرفوش عليه شنو هما الكريتير. الحاجه اللي عرفناها هما في لي اغاتي مينيستيريال اللي هو حكى عليهم، نجموا نفهموا شنو هما الكريتير اللي هو باش يختار بهم. نلقاوهم هنا في السيكسيون 4 في لاغيتي نيميرو 30 معناها في لاغيتي هذا النمرو تاعو، نعطيكم النمرو تاعو جوست ان انستون. في لاغيتي العام 2012 010 نتاع 10 جويي، هذا نلقاو فيه لي كريتير اللي على اساسهم هو باش يبدا يختار في الكاتر. اول كريتير اول فاكتور هو لاج، العمر باش يكون عنده بوا في السيليكسيون. الكريتير نتاع الكوبل معناها المعرسين، سورتو الميتريز نتاع الفرونسي والنيفو دو سكولاريتي نتاع المدام كانوا معرسين. الدبلوم نتاع الكيبيك هذا الدبلوم كان عنده اكسبيريونس في الكيبيك ولا في الإيتازوني. اول مقاطعه في كندا اللي تستعرف معناها بالإيتازوني بالاكسبيريونس اللي تخدمت في الإيتازوني تمش عليها كيف هذا كيما نورماليزاسيون تسمى. الدومين دو فورماسيون الليست دو فورماسيون اللي هبطت البارح تنوريوها لكم. الميتريز نتاع الفرونسي، l'anglais, le niveau de scolarité في le bas de l'échelle, ومن بعد les critères de transfert de compétences اللي توجور نلقاو le français هو كيفاش هو الكوان دونغل معناها البيير دونغل بالنسبه للبروسيسوس الكل. يحبوا يجيبوا دي فرانكوفون. الفرونسي il pèse beaucoup في السيليكسيون، معناها حاولوا تجيبوا les meilleurs profs معناها les meilleurs notes في الفرونسي. هذوما هما الكريتير لي فاكتور دو سيليكسيون اللي على الاساس نتاعهم المينيستر باش يبعث دي انفيتاسيون. اون فوا دخلوا في الباسان جات الانفيتاسيون، ومن بعد يتعداو اوتوماتيكمون للكالكول دو سكور اللي هبط في الجري دو سيليكسيون جديده نتاع لو 2 اوت نتاع البارح، اللي هي ما تبدلت، هي بيدا اللي يعرفها ما تبدلتش في لي كريتير سوف في كيفاش نقولوا احنا
بالنسبه للسجور في الكيبيك اللي عملوا له بلوس دو ديكورتيكاج بالنسبه ليزيتوديون اللي يقراو 900 اور 1800 واللي يقراو اكثر من 1800 اور، وهذوما بدلوا عملوا لهم ديكورتيكاج معناها ils ont développé les rubriques. وعندك من ناحيه اخرى ceux qui auront des offres d'emploi validées à l'extérieur de la métropole de Montréal اللي هما قبل كانت بلافوني à 10 points، mais في القانون الجديد عملوا لها بلوس دو ديكورتيكاج معناها ولات كل ريجيون تعطي بوانات. البوانات هذه سيغمون على حسب البزوان نتاعها، معناها كي تلقاها انت 14 بوان في المونتري ريجي معناها راهي الا بزوان معناها فيها بونغي دو مان دوفر كبيره دو تيل سورت il pousse les gens à sélectionner ou à avoir des contrats validés vers les régions هذوما qui souffrent du manque de main d'œuvre. على هذاك يعطيو بوانات باش يشجعوا العباد يمشيو لهم و يكتبوا دي كونترا دون سو سونس. لي كونترا ثم كيما تعرفوا ليست دي ميتي معناها دي ميتي معناها تريتمون سامبليفي معناها لنا اون ليست دي ترافو اللي لي زومبلويور نحاو لهم l'obligation de faire des publications معناها ديريكتومون يمشي يعمل demande du UMT ويكتب فوق الفورمولير اللي هي domaine prioritaire de telle sorte ديريكتومون تتعدل له من غير ما يعمل بوبليسيتي ويلوج على معناها دي ريزيدون بيرمانون ولا دي سيتويان في كندا. على هذاك يكون التريتمون بلو رابيدمون و بلو سامبل. الجري هذه قاعدة كما هي. شنو الديفيرونس اللي جرات البارح معناها اللي كانت فرح على العباد وكانت حاجة خايبة على العباد الآخرين؟ هي الليست دي دومين دو فورماسيون اللي تبدلت. أقل حاجة نجمو نلاحظوا فيها اللي بليزيور معناها لانفورماتيك هبط من الصدارة، معناها كان هو دومين بريوريتير في الكاتيجوري في السيكسيون A، il a été dégradé le niveau section B، معناها البوانتاج نتاعو هبط من 12 جوسكا 9. كما قلت لكم انتوما بالنسبه لي كانديدا ريسورتيسون اترونجي كي ريزيد على الاكستيريور دو كيبيك ديما يغزو البارتي 1، خاطر البارتي 2 هي لي ديبلوم اللي ما تاخذاو في الكيبيك ولا اللي جرات لهم معادله في الكيبيك. سي با اون ايفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم، نو تجرى لهم ايكيفالونس مع دي انستيتيو ديزيني يعطيك المعادله ايكيفالونس. سي با اون ايفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم اللي تاخذها مع عند الميدي، سي اوتر شوز معناها حاجتين. نشوفوا احنا في السيكسيون A هنا طلعت الريستوراسيون تكنيك دو لونفونس، طلعوا خذوا بلاصه الانفورماتيك الديك اللي هو النيفو تكنيسيان سوبيريور، ولا اوسي اللي هو نيفو كوليجيال مي دو كور ديري معناها قصير الفورماسيون دو 900 اور واقل. دونك نشوفوا هنا الدومين لي دومين دو فورماسيون. الليستا لا ايتي بوبلي تعبات تزادت فيها برشا حاجات اخرين اللي يجلب الانتباه برشا. هما لي ديك طلعوا معناها تكنيسيان سوبيريور ولاو طالبين برشا دي دومين كانوا ماهمش مطلوبين طلعوا ولاو مطلوبين. كيما هذوما كيفاش يقولوا هما باغ اكزومبل في ليماجري والتلفزيون هذوما الكل ما كانوش مطلوبين قبل طلعوا. في المانتونونس اندستريال انفورماتيك مانتونونس اندستريال كانت زيرو طلعت للسيس، هذوما كلهم طلعوا في لي دومين. حاجه اخرى في الكاتيجوري بي هذه اللي تري امبورطونت اللي هي سيكسيون بي اللي هو يعطيو 9 بوان للريكورون برينسيبال و 3 بوان للكونجوان، هما لي نيفو سكوندير بروفيسيونيل والنيفو كيفاش كوليجيال تكنيك. اللي طلعوا هما لي دي او بي قبل كانوا صفر، هذوما الكل في الصفر. منويزغي شاردونري بوشري كويزين الكلهم هذوما لي دي تكنيسيان اوردينير معناها 5 اني بنجاح وعمل عامين، هذوما الكلهم ولاو مطلوبين كاتيجوري بي. نلقاو كلهم معناها رجعوا لك الميكانيسيان لي ميكانيك اندستريال بلومبيي، هذوما الكل كانوا صفر قبل ولاو طلعوا في الكاتيجوري بي. معناها ثم بونري في المان دوفر بازيك، هذوما اصحاب الحرف عاودوا طلبوهم قبل مطلوبين نحاوهم بعد عاودوا رجعوهم توا. في السيكسيون سي كيف نلقاو برشا دومين كانوا طايحين رجعوهم. لي زاركتيكت رجعوا كانوا صفر طلعوا للسي وللنوف. هذوما تري امبورطونت معناها لي بروفيل الضعاف زاد اللي عندهم ديبلوم بي تي بي معناها تكوين مهني بي تي بي اللي هو بروفي تكنيسيان بروفيسيونيل فني، راهم معناها ils ont de la chance معناها ils vont avoir معناها الدومين نتاعهم يكون بريوريتير
ils peuvent être sélectionnés par le ministre وينجم يبعث لهم invitation. هذه اللي كيفاش يقول معناها يسطر تحت الدومين ليز دومين دو فورماسيون جديده. ثم دي دومين تحت كيما الماركتينغ تاعها، الانفورماتيك تحت، الكونتابيليتي تحت، برشا حاجات كانوا بريوريتير قبل. الانفيرميي معناها طاحوا. هذوما الكل اللي نشوفوا معناها توا شنو نجموا ننصحوا احنا العباد اللي qui ont déposé leur demande au cours du processus يعاودوا يكلكلوا السكور نتاعهم حسب الجري هذيا ويشوفوا رواحهم فين قبل ما تجيهم انتونسيون دو ريفو. او موان كان ثم حاجه ناقصه ولا بورتون اللي هما ثم معناها دي بوانات كبار 6 بوان معناها صعيب باش ترقحهم كي تبدا عندك سورتو نيفو بي 2 جبتو في الفرونسي. اما سا نومبيش عاودوا كالكلو سكور خاطر هما يعطيوكم ديلي نتاع 90 جور او موان تبداو او افيرتي من قبل خاطر باش تعاودوا فرونسي باش تحضيو اونغلي pour remédier à cette situation pour ne pas confirmer un refus par la suite. هذه بالنسبة شنو جرى بالنسبة للميدي. قلت لكم الجري دو سانتيز تبدلت هذيك بتيت موديفيكاسيون. الجري دو سانتيز تبدلت. توا شنو باش يجرى؟ نستناو في حاجتين اللي هو سوا الجري دو بونديراسيون في السيستم دو كلاسمون جلوبال اللي هو باش يجرى او بروميي نيفو كما قلنا احنا باش يكون هو المرحلة الأولى في الديكلاراسيون دانتيغي اللي هي على اساسها المينيستر باش يعطي انفيتاسيون لي كونديدا خاطر il n'est pas quantifiable jusqu'à date. ما ثماش سكورينغ باش تعرف انت قداش سوي دافوار ان انفيتاسيون. مثلا في الفيدرال نعرفوا اللي هو 440 باغ اكزومبل هو اللي باش يهزك يخول لك تاخذ تجيك انفيتاسيون. الكيبيك مازالت مش واضحه نستناو في السكور هذاك كان باش يحطوه نشوفوه. حاجه اخرى l'ARIMA مازال ما عطاوناش ني ليان ني لا دات d'ouverture de la soumission ni la date auquel le ministre commencera à inviter les gens. ما نعرفوهمش لي دات هذوما reste à confirmer. حاجة أخرى الباسان هذا ثم 5000 بلاصة تكلم عليهم الوزير وقت اللي عمل الروبور نتاع le 1er avril قال qu'il y aura 5000 demandes qui seront acceptées d'ici le 15 août. معناها من هنا le 15 août نقولوا ثم probabilité de 5% باش السيستم أريما ما يكونش فيابل خاطر سمعنا ديزيكو اللي لونا دي بوغ انفورماتيك ينجم يقول لك اختاني 5000 demande نحلوهم في لونسيان سيستم نحلو سوميسيون مي 5% هذه شاكك فيها خاطر انتحار سياسي كما نقولوا كان باش يعملها وجايتهم انتخابات في الأفق معناها انتحار. يقولوا احنا جوسكا 15 ينجم يقبل سلون لونسيان موديل اما ما نتصورش معناها كيفاش يقولوا وصل للعين وما يشربش. كيما ينجم يقول نحلوا السيستم افون لو 15 اوت ونختاروا 5000 دوموند اون سيليكسيون اون انفيت لي بروميي 5000 دوموند ولا البروميي ولا في اللوردر لي بروميي 5000 كان يبدا سيستمهم حاضر وفيابل يعيطوا لهم هذوك يسميوهم باسم 2017 اون اتوندون النومبر البريفو باش ياخذوه نتاع 2018 يقعد لهم نقولوا احنا من فان اوت حتى تكشي 31 مارس باش يختاروا لو ريست نتاع الكوتا واستراتيجي معناها ابروكسيماتيفمون في 22000 معناها يقعدوا ناقصين لهم يكملوهم في البريود اللي بعدها هذيك اكستراكسيون انفيتاسيون. معناها هنا اللي بروفيل نورمالمون يكونوا اللي يبداو حاضرين هذوك هما كي سورون اكستراكتي لي بروميي حاضرين معناها ايفالواسيون كومباراتيف معاهم لي تيست لينغويستيك نتاعهم بالنسبه للريكورون والكونجوان. دونك سي المومون داجير خاطر لي ايفالواسيون كومباراتيف باش يوليو ياخذوا وقت اكثر من تو في الشهرين يوليو ياخذوا اكثر كي تولي عليهم اكثر دوموند. دونك سي المومون او جامي دونتامي اون تيل بروسيدور. هذايا شنو حبيت نفسر لكم اليوم. دونك انا نتبعوا فيها ومازالت المعلومات شحيحه انا نتبعوا معناها اون سوي. بالنسبه لي كونديدا نتاعنا vous êtes dans le sens attendez vos mises à jour اللي عنده دومين نتاعو تمس اللي هو ان تابلو دو سكور فيه ميز ا جور نتاع تابلو واللي ما جالوش يجي ايميل يقول له اللي انت vous gardez dans le تقعد dans le même score. ça n'empêche اللي مش عامل ايفالواسيون كومباراتيف يعمل ايفالواسيون كومباراتيف pour être sûr du domaine de formation خاطر يفرق ما بين في لي موديول وكل شيء. نستغل الفرصة هذه باش ننفيتي تو لي بيرسون تو لي كانديدا باش يجيو الكونفيرونس ان شاء الله بريفيو لو 11
اوت السبت الجاي مش هذا اللي بعده في دار ثقافة ابن رشيق في تونس العاصمة ريت باري معناها هو وشارع حبيب بورقيبة معناها بس العاصمة اكسيسيبل بور تو الموند يجيو غاديك ابارتيغ دو 9h 9h30 كونفيرونس تبدا ا 10h ان شاء الله البريزونطاسيون تبدا مع 10:30 باش نفسر لكم هذا الكل سور لو تا نفسروا لكم بالتقسيط الممل باش تكون العباد الكل تكون على باينه بالسيستم هذايا بالنوفوتي شنو هما البوتنسيال نتاعهم ويكون لنا ان شاء الله بروميي كونتاكت بور سو كي اوبت بور لو سيرفيس دان كونسلتون ريغلومونتي. مرحبا بكم معنا نو سوم فيرم ماتنون ريبريزونتي في 4 بيي انا في كندا الماروك الجيري تونيزي وفي الكاميرون زاده تنجموا تاخذوا معناها solliciter notre assistance pour finaliser vos dossiers. On a l'expertise dans ce sens. حاجة أخرى une note هبطت مليح في الميدي هذه faites attention فيها pour faire recours à un consultant accrédité. Donc كان حد باش يعاونك contre une rémunération il faut le déclarer. Faites attention كان ما تقولش عليه راك tu risques votre projet et tu pourras être banni d'entrer au Canada, au Québec. هذه تبعوها في الميدي هبطتها نوت. il faut لازمك تقول على الريبريزونطون نتاعك اللي تخلص فيه. فات اتونسيون هذيك اللي كيفاش يقولوا هما سيبر كافي وتنعاونك وخلصني راهو كان يشلقوا بيك vous serez refusé automatiquement. soit تعملوا affaire مع un représentant ولا consultant réglementé مقيد في CRCIC اللي هو Conseil de réglementation d'un consultant en immigration CRCIC تشوفوا النيميرو نتاع الكونسلتون نتاعكم مقيد ولا اكتيف ولا لا. autre chose كان تتعاملوا مع دي اجون يقول لك دي ريبريزونطون نتاع الكونسلتون تدخلوا في السيت CRCIC تشوفوا اسم لاجون بالرسمي تابع الكونسلتون اي ولا لا ما تعطيوش فلوسكم اللي يجي. faites attention vous risquez votre projet d'immigration. كان افوكا تدخلوا للبارو نتاعو تشوفوا اكتيف ولا لا وكيف كيف بالنسبه للنوتير دو كيبيك تثبتوا فيه s'il est autorisé ولا il est actif pour vous représenter. Ne faites pas affaire avec des gens qui ne sont pas réglementés car vous pouvez être banni ou interdit du territoire. Faites attention هذه نوت جديده هبطت الميدي. faites attention soit تعملوا l'affaire مع consultant réglementé محامي ولا اعملوا وحدكم تبعوا البروسيسوس. tout est clair dans le midi. شويه وقت اقراوا على رواحكم les règlements تبعوهم. Posez vos questions dans divers groupes pour avoir collecté plusieurs réponses وبداو صفيو ما تاخذوش من عند واحد برك معناها صفيو انفستي معناها كيفاش نقول انفستيسي دون لو طون اقراو مليح pour connaître les processus خاطر لنا دي بياج. faites attention تنجموا توصلوا حدكم كيما وصلوا العباد الكل. اما كان باش تعملوا افير مع دي كونسلتون يكونوا ريغلومونتي. faites attention dans ce sens. تبدل القانون تشوفوا في السيت حتى السيت هذاك اللي يقول لك انه ما تتعاملش مع الكونسلتون راهي تنحات الحكايه هذيك. فيت اتونسيون يكون ريغلومونتي كانك شي فو ريسكي فوتر بروجي كان ما تقولش عليه ولا يعاونك واحد تخلصوا وما تقولش عليه ويشلقوا بيك تولي لك مشكل. فيت اتونسيون دون سو سونس. الله يوفق الجميع وان شاء الله فسروا لكم نقعد نتبع معكم نعطيكم دي فيديو اكسبليكاتيف. ما تنساوش لو 11 اوت ان شاء الله دار الثقافة ابن رشيق شارع باريس وشارع حبيب بورقيبة à partir de 9h30. أو les adresses كلهم en ligne معناها كلمونا خذوا confirmation. droit d'entrée à 10 dinars معناها c'est un prix symbolique معناها pour ne pas juste pour limiter خاطر domaine d'immigration باش تنجم تجيب العباد الكل تجي qui sont pas intéressés يجيب حومته كامل معاه. non on veut des gens sérieux معناها كي بوز دي كيستيون سيريوز باش تكون الإضافة للعباد الكل وتكون العباد الكل تفهم وتكون انتريسي مش اللي يجي من الحومة يجيب بشليكته ويجي يدخل. non c'est pas ça. on cherche des gens sérieux اللي يسألوا دي كيستيون سيريوز ونجاوبوهم بكل تلقاية. ومرحبا بكم وأتمنى لكم التوفيق و بون شانس.